السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا دكاترة؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم زميلتكم سهيلة سراج، بورد سيرتيفايد 2018. أنا معاكم إن شاء الله في شابتر الأونكولوجي سبورتيف كير، وهو من أسهل وأمتع الشباتر في المنهج. إحنا هنا مش بنعالج مرض الكانسر، إحنا هنا بنعالج المشاكل اللي بتحصل مع الكيموثيرابي اللي بياخده البيشنت، بنحاول نخفف عنه المشاكل دي شوية. طيب عشان ما أطولش عليكم، ايه هي المشاكل اللي بتحصل مع الكيموثيرابي او ايه بعض منها؟ اول حاجه chemotherapy induced nausea and vomiting. تاني حاجه pain management، febrile neutropenia، وهنعرف ان شاء الله كمان شويه يعني ايه febrile neutropenia. thrombocytopenia، anemia and fatigue، chemoprotectants، وهنعرف ان شاء الله يعني ايه برضه oncologic emergencies، وشويه حاجات ملهاش دعوه ببعض. نبدأ بأول حاجة chemotherapy induced nausea and vomiting. الأول نعرف الفرق يعني بين النوزيا والريتشنج والفوميتنج. نوزيا مجرد شعور بديسكمفورت، ممكن يحصل قبل الفوميتنج وممكن يحصل بعديه فوميتنج وممكن ما يحصلش. أما الريتشنج is a labor movement of abdominal and thoracic muscles associated with vomiting without the expulsion of vomitus. يعني هو زي الفوميتنج بالظبط، بس مش شرط يحصل expulsion of vomitus. أما ال vomiting is the ejection or expulsion of gastric contents through the mouth. طيب النوزيا والvomiting في منها acute onset وفي delayed onset. الacute onset بيحصل في خلال 24 ساعة من الكيموثيرابي administration. أما delayed onset فبيحصل بعد أكتر من 24 ساعة من الكيموثيرابي administration. ومهم نعرف إن السيسبلاتين والكاربوبلاتين والدوكسروبيسين بيسببوا delayed onset nausea and vomiting. طيب يعني ايه anticipatory vomiting؟ يعني البيشنت خد النهارده سايكل من الكيموثيرابي بتاعه وحصل له نوزيا وفوميتنج شديده جدا. جه ميعاد الكيموثيرابي سايكل اللي جاي، قبل ما ياخد الدراج بتاعه جاله نوزيا اند فوميتنج من الذكرى الأليمة اللي حصلت له المرة اللي فاتت. دي كده anticipatory vomiting. تمام؟ طيب بريك ثرو ايميسيس، يعني بالرغم من ان انا بدي بروفيلاكتيك انتي ميتيك تريتمنت لكن بيحصل لي برضه نوبات من النوزيا والفوميتنج وبتحتاج ريسكيو ميديكيشنز. طيب الريفراكتوري ايميسيس، ان انا حتى لو بدي بروفيلاكتيك تريتمنت او ريسكيو ثيرابي لما بيحصل بريك ثرو ايميسيس، لكن برضه النوزيا والفوميتنج مش مستجيبه للعلاج، بنسميها ريفراكتوري ايميسيس. ايه هي ريسك فاكتورز للكيموثيرابي induced nausea and vomiting؟ اول حاجه patient related risk factors، يعني كلام انشا بقى. البيشنت ايج لما يكون اقل من 50 سنه، female sex، history of motion sickness، history of nausea or vomiting during pregnancy، poor control of nausea or vomiting in previous chemotherapy cycles، history of chronic alcoholism. لكن هنا بقى بالعكس، لما يكون واحد مدمن الكحول جسمه زي ما بنقول بيتنح، فبيتنح قصاد التريجر بتاع النوزيا والفوميتنج، فالالكحوليزم decreases incidence of emesis. تاني حاجة من الريسك فاكتورز الاميتوجينيسيتي اوف كيموثيرابي ايجنت. مش كل الدراجز، مش كل الكيموثيرابي ليهم نفس الليفل اوف اميتوجينيسيتي. الاي في كيموثيرابي مثلا في منها هاي وفي مودريت وفي لو وفي مينيمال. الاورال كيموثيرابي في منها دراجز محتاجه بروفلاكسيس، لازم معروف ان هي كده كده هتعمل نوزيا اند فوميتنج فبدي بروفلاكسيس من الاول. وفي دراجز از نيدد، ممكن تعمل وممكن ما تعملش، فلو عملت ادي از نيدد تريتمنت. طيب الراديشن ايميتوجينيسيتي في هاي في مودريت وفي مايل. نشوف ازاي. levels of IV chemotherapy immunogenicity، الجدول ده مهم. والأدوية دي هي اللي بتتكرر. يعني مثلا مهم نعرف إن السايكلوفوسفامايد بيعمل هاي ريسك ليفل اوف immunogenicity. مهم نعرف إن الدوكسوروبيسين أكتر من 50 مللي جرام بيبقى هاي ريسك، أقل من 60 مللي جرام بيبقى مودريت ريسك. مهم نعرف إن الميثوتريكسيت أكتر من 250 مللي جرام بيبقى مودريت ريسك، من 50 ل 250 بيبقى لو ريسك، أقل من 50 بيبقى مينيمال ريسك.
البينك الكالويدز هنلاحظ ان هي مشاكلها معانا قليله، ادويه لطيفه كده، بتعمل ليها مينيمال ريسك في الإيميتوجينيسيتي. طيب والاورال كيموثيرابي، الادويه اللي بتحتاج البروفلاكسيس زي الباسلفان اكتر من 4 مللي جرام بير داي، لكن لو اقل من 4 هيبقى از نيدد. طيب السايكلوفوسفامايد، مهم نعرف ان اكتر من 100 مللي جرام بحتاج بروفلاكسيس، لكن اقل من 100 مللي جرام لا هيبقى از نيدد. ميثوتريكسيت ايا كان جرعته هنا بيبقى از نيدد برضه، مش محتاجين بروفلاكسيس من الاول. طيب الراديشن لو على جزء كبير من الجسم بيبقى هاي ريسك، زي total body irradiation أو total nodal irradiation أو upper half of body، نص الجسم اللي فوق كله متعرض للراديشن ده، هيبقى high risk of immunogenicity. طيب ايه هما المودريت ريسك؟ لما يكون على جزء كبير من الجسم زي الأبر abdomen أو البلفس أو الكرينيوسباينال. طيب اللو ريسك لما يكون على أجزاء صغيرة من الجسم زي الهيد، زي النك، زي الاكستريميتيز. طيب عشان ما بقاش حرمتكم من حاجة يا دكاترة، دي الأدوية الموجودة في الكتاب. الجداول الأولانية أنا جبت لكم الحاجات اللي بتتكرر في الكيسز، لكن اللي حابب يطلع على كل الأدوية دي الجداول الموجودة في الكتاب. طيب بنتعامل ازاي بقى؟ General principles for managing chemotherapy induced nausea and vomiting and radiation induced nausea and vomiting. أول حاجة prevention is the key. ما استناش إن الراجل يجيله النوبة بتاعة النوزيا والفوميتنج وأقوم مدياله العلاج، لا أنا من الأول طالما أنا عارفة إن هو هاي ريسك، إن الدواء ده هاي ريسك أو مودريت ريسك، بدي بروفلاكتيك أنتيميتيك. Antibiotics should be scheduled for delay antibiotics should be scheduled for delayed nausea and vomiting. زي ما قلنا السيسبلاتين والدوكسيروبيسين بيسببوا delayed nausea and vomiting، فبدي بسكيدول. And rescue antibiotics should be available if prolonged acute symptoms or ineffective antibiotic prophylaxis occurs. لو حصل لي بريك ثرو لو حصل لي بريك ثرو emesis أو في acute symptoms أو التريتمنت ineffective، بدي rescue treatment. Begin with an appropriate anti-emetic regimen based on the immunogenicity of the chemotherapy drugs. لو أنا عارفة إن هو high risk بديله الريجيمين بتاع ال high risk drugs. Patients need to be protected throughout the full period of risk for nausea and vomiting. لو هو highly immunogenic regimen في الغالب بيبقى 3 أيام، لو moderate في الغالب بيبقى يومين، وهنشوف برضه ازاي. طيب ايه هي بقى الأدوية اللي بستخدمها للتريتمنت؟ أول حاجة 5-HT3 antagonist اللي هو السيروتونين antagonist زي الأوندانسيترون اللي هو الزوفران. تاني حاجة corticosteroids. تالت حاجة NK1 antagonists وهنعرف هما مين كمان شوية. رابع حاجة دوبامين antagonists. خامس حاجة cannabinoids. سادس حاجة benzodiazepines. طيب أول حاجة السيروتونين antagonist. الميكانيزم of action يعني للمعرفة block serotonin receptors particularly in the gastrointestinal tract and centrally in the medulla. ايه هي السايد افكتس بتاعت السيروتونين antagonist؟ headache constipation. مهم نعرف ان هو بيرفع liver function test. مهم نعرف ان هو بيعمل QT prolongation. طيب زي ايه السيروتونين antagonist؟ زي الدولاسيترون، وده بيبقى فيه oral formulation. الجرانيسيترون في oral في IV، ومهم نعرف ان هو فيه transdermal patch. الأوندانسيترون الزفران في منه oral في منه IV، وفي معاه كمان كارونوسيترون. كل الأدوية دي يعتبروا نفس الإفكاسي لما يكونوا في equivalent doses. الكالونوسيترون بقى مميز شوية، بيقول لي is indicated to prevent acute chemotherapy induced nausea and vomiting for highly immunogenic chemotherapy and acute and delayed chemotherapy induced nausea and vomiting for moderately immunogenic chemotherapy. الكالونوسيترون الهفة بتاعته كبيرة جدا، أكبر من الباقي،
40 ساعة، بتوصل ل40 ساعة. عشان كده لما يكون محتاجة 3 day chemotherapy regimen بستخدمه في أول يوم بس وبيكفيني، لكن لو هستخدم البنسيترون بستخدمه في 3 أيام. ده الفرق ما بين الكالونوسيترون والباقي. تاني حاجة كورتيكوستيرويدز زي ايه اللي بستخدمهم هنا؟ الديكساميثازون والميثايل بريدنيزولون. الميكانيزم اوف اكشن يعني يعتبر هنا unknown. طيب الادرس افكت في يوفوريا، انكزايتي، انسوميا، يعني السايد افكتس المعروفة للكورتيكوستيرويدز، لكن هنا يهمني ان هو نعرف ان هو بيعمل increase appetite، وده سايد افكت بعض الأحيان بيبقى مرض، لأن المريض الكانسر طبعا بيبقى شهيته ضعيفة جدا. تمام. بعدين معلومة بيقول لي dexamethasone has been studied more often in clinical trials than methylprednisolone. ايه هما بقى ال NK1 antagonists دول يعني ممكن يكونوا بيشتغلوا في مستشفيات يعرفوهم. دي مجموعة في منها ابريبيتين، رولابريبيتين، بوسابريبيتين، رولابريبيتين. هي بتبقى أدوية غالية شوية. Really, apipetant is approved for use in combination with other antiemetic drugs for preventing acute and delayed nausea and vomiting associated with initial and repeat courses of chemotherapy known to cause these problems. المهم الابيبيتنت هو الموست approved، ومش بنستخدمهم لوحدهم، دايما بيبقى مع الستيرويد ومع السيروتونين انتاجونست. Portion use in patients with lymphoma. دي ممكن تشوف الكيس. في ريجيمين اسمه ارتشوك من الكيموثيرابي، ده اختصار لاسماء الكيموثيرابي في الريجيمين ده. بيقول لي ان هو ممكن يحصل نيوروباثي باستخدام الابريبيتنت مع الريجيمين ده. تمام. زي ما لسه قايلين NK1 ريسبتور انتاجونست لازم يبقى في كومباينيشن مع السيروتونين والاستيرويد، مش بيستخدم لوحده. معلومة مهمة جدا من الانتراكشنز بتاعة ال NK1 antagonists إن هما بيقللوا الأورال contraceptive efficacy، فلازم يبقى فيه backup method. بيقللوا الإفكاسي بتاعة الورفرين، لكن بيعالجوا الإفكاسي بتاعة الديكساميثازون. ده سؤال بيتكرر في cases. عندي بقى combination لطيف من النيوتريبيتين اللي هو NK1 antagonist مع الكالونوسيترون اللي لسه قايلينه في السيروتونين antagonist. ده fixed combination indicated acute with delayed nausea and vomiting. الجرعة بتاعته بتبقى 1 capsule once daily. فيها 300 مللي جرام نيوتريبيتين ونص مللي جرام كالونوسيترون، يعني مش مهم الجرعة أوي. الأدفرس إفكت عشان هو طبعا كومبينيشن قوي، فناخد بالنا من الهيباتيك ديسفانكشن والسيفير رينال impairment والإند ستيج رينال ديزيز. طيب رابع حاجة الدوبامين انتاجونست زي ايه؟ الميثادونايد، الهيروين، البريمبران. ميكانيزم اوف اكشن ايه برضه ليه معرفة، بيبلوك الدوبامين في الكيموسيبتور تيكوزون، ما علينا نقراها. طيب الادفرس افكت، ادفرس ايفنتس، بيعمل لي مايند سيديشن، وده ممكن يبقى مفهوم لان الكانسر طبعا ممكن يبقى بيعاني من أرق، بيعمل دايريا. المهم نعرف ان هو بيعمل اكسترا بيراميدال رياكشنز زي الاسكونيا والافيفيزيا. نقلل اكسترا بيراميدال رياكشنز ازاي؟ ممكن ادي دايفenhydramine، وممكن ادي بنزوتروبين، وده برضه سؤال امتحان. احنا عارفين طبعا الميتوكوبامين ده هو البريمبران بيستخدم في حالات النوزيا عامة، لكن طبعا في مريض الكانسر بيبقى بهاير دوزز. ايه تاني من الدوبامين انتاجونست؟ الفينوثايازينز زي الكلوربيرازين والكلوبرومازين والكلوميثازين. ايه الميكانيزم اوف اكشن؟ برضه بيبلوك الدوبامين ريسبتورز في الكيمو ريسبتور تريجر زون. ايه هي الادرس ديفنس بتاعتي؟ drowsiness, hypotension, akathisia and dystonia.
شبه الميثوكلوبراميد شوية. معلومة بيقول إن الكلوربرومازين أحسن من البروكلوربرومازين ال في الشيلدرن عشان الإكسترا بلانتال سايد إفكتس تبقى أقل. ده برضه سؤال امتحان. إيه تاني عندي في الفيتامين أنتاجونست؟ الهالوبيريدول والتروبيريدول. ميكانيزم أكشن شبه كيموثيرابيز. adverse events sedation hypotension، يعني بيبقى أقل شوية من الكيموثيرابيز. ولكن بنشوف برضه الاكسترا بيراميدال سايد افكتس اللي هم في الفيتامين انتاجونست. بيقول لي الدروبيريدول استخدامه اقل جدا بسبب الكيوتي برولونجيشن العالي اللي بيسببه اكتر من الهالوبيريدول واكتر من بقيه الفيتامين انتاجونست. طيب اخر حاجه عندي في الفيتامين انتاجونست هو دواء لطيف جدا هنشوفه في السايكاتري، هو الاولانزابين. هو اصلا انتيكوتيك لكن يستخدم هنا كأوف ليبل يوز. هو بيبلوك multiple neurotransmitters منها دوبامين antagonist. ده بنستخدمه هنا في النوزيا and vomiting. ايه هم الادفيرس ايفنتس بتاعته؟ دي مهم نعرفها. السيديشن والدراي ماوث increase appetite. ده برضه زي ايه؟ خلينا شوية زي الكورتيكوستيرويد. ده احنا قلنا انه adverse event ممكن عشان انسداد الشهية اللي بيعاني منه مريض الكانسر. weight gain posterior hypertension safety prolongation، ودي مهمة إن احنا نعرفها. بيقول بقى نقول الزيتين has been associated with an elevated risk of hyperlipidemia, hyperglycemia, and new onset diabetes. وهنشوف الكلام ده تاني في السايكاتري. therefore use with caution older adults. هو عامة الأنتيبيوتكس بنيوز with caution عشان بنخاف من الديليريوم أو الديمنشيا اللي بتحصل في مع الجيرياتريك، وده باك. طيب لا عندي كمان بنزودايزيبينز لورازيبام. أول ما بشوف في الكيس anticipatory nausea and vomiting يبقى على طول أستخدم الريجيمين أو أختار الاختيار اللي فيه لورازيبام. هو ده اللي بيعالج لي الانتيسيباتوري نوزيا and vomiting. وطبعا هو أصلا احنا عارفين أو يعني هنعرف إن هو انتيسيباتيك بيستخدم في الانكزايتي. الانكزايتك بيستخدم في الانكزايتي. وكمان management of akathisia caused by phenothiazines and butyrophenols and metoclopramide. تمام. يبقى معانا هنا كده ثلاث استخدامات. الانتيروبيد امنيزيا اللي هو القصه بتاعت ان هو خد ان هو عنده ذكرى أليمة، يعني عشان اللي هو يعني تعريف الاتيسبيكتوميزيا فوميتنج وبيريليف الانكزايتي. ومانجمنت الاكاثيزيا اللي بتحصل مع دوبامين انتاجونست. الادفيرس ايفنتس الامنيزيا sedation hypotension perceptual disturbances and urinary incontinence. امنيزيا زي خمول زي sedation ده برضو ليه سايد افكتس في بعض الاحيان بتكون desirable. تمام. معايا كمان كانابينويدز زي الدرونابينول والنابيلون بيستخدموا كأنتي ميتكس. mechanism of action نقراه. cannabinoids receptors may mediate at least some of the enzymatic activity of this class of agents. Additional enzymatic mechanisms that have been proposed include inhibition of prostaglandins and blockade of adrenergic activity. يعني نقراه للمعرفة. طيب الادفيرس ايفنت مع المعروفة الكانابينويد drowsiness dizziness euphoria dysphoria. لهم يعني أهمهم appetite stimulation، ودي حاجة برضه مطلوبة لمريض الكانسر. طيب المانجمنت بقى بيحصل ازاي؟ لو حسب الليفل اوف ايميتوجينيسيتي بتاعت الريجيم بتاعي. لو هو هاي ليفل اوف ايميتوجينيسيتي بستخدم بيبقى الريجيم بتاعي بستخدمه 3 أيام أو 4 أيام. day 1 بستخدم بيبقى معايا 3 حاجات أساسية. أول حاجة NK1 antagonist مع السيروتونين antagonist مع الستيرويد. دول 3 أساسيين معايا with or without lorazepam with or without H2 blocker
أو proton pump inhibitor. تمام. يبقى أنا لما يكون عندي دواء ليه high level of immunogenicity وسألني بديله إيه، أول حاجة بتوقعيني على الاختيار اللي فيه الثلاثة الأساسيين دول. طب ده day 1 day 2 3 4. لو أنا مستخدمة في day 1 ابيبيتن اللي هو ملوش long half life، بكمل عليه day 2 day 3. طب لو أنا مستخدمة في ابيبيتن أو أي حاجة تانية غير الابيبيتن، لا أنا بكتفي day 1 بس وبوقف day 2 day 3 وبكمل بس على الستيرويد. تمام. يبقى day 1 بدي الثلاثة الأساسيين. day 2 لو أنا مدية حاجة غير الابيبيتن بكمل بس على الستيرويد. مدية ابيبيتن لا بكمل عليه day 2 day 3 مع الستيرويد. طيب لو أنا مدية الكومبينيشن اللطيف بتاع الميثوبيتن مع الكالونوسترون، فالاتنين دول ليهم لونج هاف لايف، أنا بستخدمهم في day 1 بس مع الستيرويد with or without lorazepam with or without H2 blocker proton pump inhibitor. وفي day 2 بكمل بس على الستيرويد اللي هو الديكساميثازون. تعرف بيسألني هو ديكساميثازون ولا ميثايل بروبيزولون، يعني هنا عندي في الريجيمنت ديكساميثازون. تمام. عندي بقى اولانزابين containing regimen. اولانزابين بنستخدمه ك alternative لل NK1 antagonist، يعني ريجيمين كده خاص بالاولانزابين. بدل ال NK1 antagonist بستخدم اولانزابين معايا فالونسترون معايا دexamethasone. ممكن لا ازود NK1 antagonist with or without lorazepam with or without H2 blocker او proton pump inhibitor. طيب ده في day 1 day 2 day 3 بعمل ايه؟ بكمل على الأولانزابين وبكمل على with or without الدexamethasone. طب لو انا كنت في day 1 مستخدمه ابيبيتن بكمل على الابيبيتن، ما كنتش مستخدمه خلاص. بس الاساسي معايا في day 1 الأولانزابين مع الكالونوسترون مع الدexamethasone. day 2 day 3 day 2 day 3 بس بكمل على الأولانزابين، وممكن اكمل او ممكن ما اكملش على الدexamethasone، بس الأولانزابين هو اللي معايا اساسي. يا رب تكون فاهمة الدكاترة. السلايد دي طبعا مهمة جدا وسهلة يعني. طيب لو أنا عندي موديل ميتوجينيسيتي، الريجيم بتاعي اللي موديل ميتوجينيسيتي، عشان كده مهم إن احنا نعرف الأدوية اللي في الجداول اللي في الأول. هنا الموضوع أخف شوية. عندي الأساسي سيروتونين أنتاجونست مع الستيرويد with or without NK1 antagonist with or without lorazepam with or without H2 blocker أو proton pump inhibitor. يبقى هنا ممكن أعمل skip NK1 antagonist. طيب ده day 1 day 2 نفس الحكاية، بكمل على السيروتونين لا هنا بكمل على دراج واحد بس، يا إما السيروتونين يا إما الستيرويد، يا إما لو أنا كنت بادئة بأبريبيتن، لو أنا كنت مدية أبريبيتن بكمل عليه. تمام. لكن لو في سبريبيتن أو لابريبيتن ده لو أنا كنت مستخدماهم أصلا في day 1 مش بكمل عليه عشان هما ليهم لونج هاف لايف. طب لو أنا كنت مدية الريجيم اللطيف بتاع البريبيتن containing regimen نفس هو بتاع الهاي ميثوجينيسيتي، لا بكمل على الدexamethasone بس. طيب لو انا كنت مديه الاولانزابين containing regimen نفس بالظبط الهاي ميثوجينيسيتي، الفرق بس ان الاساسي بتاعي مش شرط ان انا ادي NK1 antagonist. طيب لو انا عندي لو ليفل الريجيم بتاعي ليه لو ليفل الميثوجينيسيتي، هنا انا بكتشف دراج واحد، يا اما ستيرويد يعني في الأغلب بيكون مش حاجة قوية، يا إما ستيرويد يا إما ميتوكلوبراميد يا إما بروبيرازين يا إما سيروتونين يا إما لورازيب with or without lorazepam with or without H2 blocker أو proton pump inhibitor. الكلام ده في day 1 ويمشي كمان على day 2 day 3. طب لو هو مينيمال أو مينيمال مش محتاج إن أنا أدي prophylaxis. طيب الأورال كيموثيرابي بتعامل معاها إزاي؟ لو هو هاي تو مودريت emetic risk بدي برضو only one drug، يا إما سيروتونين أنتاجونست زي الدولاسيترون والبنسيترون والإندوسترون with or without lorazepam with or without H2 blocker والبروتون pump inhibitor.
طيب لو هو لو تو مينيمال برضه بدي دواء واحد ومش حاجة قوية زي الميثوكلوبراميد أو بروكورتيمازين أو سيروتونين with or without lorazepam with or without HTP. هو الجداول تبان فيها رغي كتير، لكن هو الموضوع سهل خالص ومتشابه يعني. وفي الأغلب في الكيسز بيسألني على الهاي ليفل ايميتوجينيستي في الاي في. طيب معانا كيس a 60-year-old woman was recently given a diagnosis of advanced non-small cell lung cancer. She will begin treatment with cisplatin plus سبينولوفين 30 ملغ في الفوسفوريل. ما علينا، احنا بنبصين على سيسبلاتين ان هو هاي ليفل اوف ايميتوجينيستي. يبقى اختار ايه؟ اختار الاختيار اللي فيه الثلاثة بتوعي. فين هو؟ عندي هنا اول واحد اتروبيتين بلس كالونيفيترون بلس ديكساميثازون. نقرا كمان بقية الاختيارات، بس انا خلاص انا لقيت اللي انا عايزاه. تمام. طيب تاني جزء من الكيس. If the patient has anticipated nausea and vomiting with her next cycle, which regimen would be most appropriate؟ أنا شفت كلمة anticipated يدور على طول على الاختيار اللي فيه إيه؟ اللي فيه لورازيبام، يبقى بتديه. تمام. ماشي، نخش احنا كده خلصنا chemotherapy induced nausea and vomiting. نخش على تاني مشكلة بتحصل مع الكيموثيرابي اللي هي البين مانجمنت. ندردش كده شوية. بيقول لي the most important step in treating pain is the assessment. نعرف أصلا درجة البين اللي عند البيشنت ده إيه. بيقول لي the oral route is preferred when available. بيقول لي choose the analgesic drug and dosage to match the patient's degree of pain. بشوف درجة البين اللي عند البيشنت واديله الدرج المناسب ليه. For persistent severe pain use a product with a long duration of action. لو البين عندي persistent ما اديلوش حاجة short half life تسكن الألم شوية ويرجع يتوجع تاني، يرجع يتألم تاني. أنا بديله حاجة ليها long duration of action. Pain medications should always be administered in a scheduled basis or around the clock not as needed. زي ما قلنا مش كل ما يتألم أقوم مديلوش فرصة أصلا إنه يتألم، ده المفروض. هو بيقول لي it is always easier to prevent pain from recurring than to treat it once it has occurred. As needed dosing should be used for breakthrough pain and an immediate release short-acting approach should always accompany a long-acting approach. مهم إن أنا أدي as needed dosing برضه للbreakthrough pain ويكون immediate release وصاحب ليه long-acting opioid اللي أنا أصلا بديه. بيقول لي بقى إن أنا لازم كل فترة لازم أعمل evaluation للبين والبين ريليف، أشوف الدواء اللي أنا شغالة عليه كويس ولا لأ. especially with initiating pain therapy. لما أبدأ دواء معين لازم أعمله لي evaluation. إمتى؟ لو لقيت إن more than 2 as needed doses are necessary for breakthrough pain. يعني أنا ماشية على دواء لكن بيحصل أكتر من مرتين as needed need rescue treatment. معنى كده إن أنا محتاجة أقيم العلاج بتاعي تاني وأشوف أغيره ولا لأ. تمام. بس بيقول لي الأفضل إن أنا الأول أماكسمايز الدوز من الدواء اللي أنا أوريدي بديه، بعدين أزود أو أغير لو لقيت إن المانجمنت مش مظبوط. provide medications to prevent other potential side effects زي مثلا الأوبيويد ثيرابي بيعمل constipation، فأنا أدي دواء تاني يعالج لي الconstipation دي. يعني بشوف السايد افكت اللي عندي اللي ممكن يعني أظبطه إيه وأظبطه. use appropriate adjuvant analgesics and non-drug measures to maximize pain control. ممكن أدي حاجات تبقى مساعدة للأنالجيسيك عشان maximize البين كنترول، وهنشوف برضه ازاي. طيب ازاي بعمل diagnosis و assessment للبين؟ أول حاجة best addressed by proper pain assessment including comprehensive history and physical examination. بشوف الهيستوري من العيان بتاع البين وأعمل physical examination. بعمل evaluation of pain management. بقيم العلاج اللي أنا مديه للعيان بالبين intensity، وبشوف البين relief medication adverse effect allergies. لازم أقيم الحاجات دي كلها. تمام.
هذا كده فكر ايه. م- تمام، متشكرة جدا. آم، طيب لو العيان مش قادر يعبر عن البين بتاعه في كوما مثلا او تحت سيديشن، بعرف منين؟ بعرف من علامات، من علامات اسمه زي التاكيكارديا، زي كريمسينج ليمبينج، لما الاقي مثلا العيان بيعضعض في شفايفه، اي علامات تدل ان هو متألم بس مش قادر يعبر بالكلام. clinicians must accept the patient's reported pain. مش العيان ده بيتدلع، لا، لازم حسب وصف العيان والألم اللي عنده أعالج على أساسه. pain rating scale، في سكيلز بدرجات بقيم بيها البين بتاع العيان. السكيل اللي بستخدمه بيكون من 0 ل 10، 0 نو بين و10 ورست بين. البيدياتريك بيشنت معرفش بالأسئلة أعرف درجة البين اللي عندهم. في سكيل تانية اسمها زي faces of pain scale، دي كبري فيس مثلا، بيبقى سكيل فيه فيسز، فيس بيسمايل، فيس عابس شوية، يعني بالفيسز كده بقارن ما بين السكيل وما بين وش البيشنت التشايلد وادي السكور. السكيل كان اسمه بروفر شيك يعني نعرف الأسماء. يقول لي because pain is subjective it is best evaluated by the patient not a caregiver. يعني ما اسالش ام المريض مثلا هو اخبار الالم عنده النهارده ايه، لا، احسن حاجه ان انا اعرف من المريض نفسه مش من الكير جيفر بتاعه. بس كده كده. طيب بعالج ازاي بقى البين؟ تريتمنت اوف بين بانالجيسيك لادر. لسه قايلين ان بالسكيل بتاعي بدي سكور للبين، لو هو مايلد تو مودريت يعني السكور بتاعي من from 1 to 3. بعالج بانسيدز، طبعا دي يعني قليل قوي ما تلاقي مريض كانسر ماشي على انسيد بس، انسيد او اسبرين او اسيتامينوفين. ممكن اعمل سلو تيتريشن لشورت اكتنج اوبيويد. طيب لو هو persistent moderate to severe pain، السكور بتاعي من 4 ل 6. احنا هنا بقاد لدول او ويك اوبيويد، مش بريبليس، بقاد. زي ايه؟ زي الكودايين وزي الهيدروكودون. وبرضه بعمل سلو تيتريشن لشورت اكتنج اوبيويد. طيب لو هو persistent و severe pain، البين عندي واصل من 7 ل 10، السكور واصل من 7 ل 10، لا هنا بقى هاريبليس، مش هقابل دول، هاريبليس دول خلاص مالهمش لازمة. هاريبليس the weak opioid with a strong one زي المورفين والأوكسيكودون. تمام. الحتة دي بتحكي يا دكاترة، بيجي في الدكاترة في الكيسز إن هو يديني السكور بتاع البين وإن هو يكون أصلا ماشي على إنسان، ويسألني بقى هل أنا هقاد اوبيويد ولا هريبليس الريجيمين. حسب السكور بقى هشوف هقاد ولا هريبليس. معلومة مهمة، يقول لي opioid naive patients experiencing severe pain short-acting opioids should be rapidly titrated. يعني إيه؟ يعني لو عيان ما كانش خد قبل كده opioid نايف، يعني جديد على الأوبيويد، ما ينفعش إن أنا أخش له على طول بلونج acting opioid، لا، لازم أعمل titration الأول بشورت acting opioid وبعدين بقى أشوف لو هكمل على long acting للمينتنس. Usually once a patient with persistent pain is taking stable doses of short-acting opioids, the drug should be changed to an extended release or long-acting formulation with breakthrough short-acting opioids. نفس اللي احنا قايلين، اللي هو لو عنده persistent pain ببدأ إن أنا أديله short-acting opioid وبعدين بكمل أو بشفت على extended release أو long-acting بالإضافة للshort-acting opioid للbreakthrough pain. طيب إيه هي بقى الأدوية اللي بستخدمها؟ هل هي الأوبيويدز بس؟ لأ، أول حاجة اللي سألناها إنسان، وبعدين نون أوبيويد وأوبيويد كومبينيشن، تالت حاجة الأوبيويد أو يعني
الكوز بتاعي هو الأوبيويد. ممكن كمان أستخدم بيسفوسفونات في حالات معينة، والدينوجينب هنعرفه إن شاء الله أكتر في شابتر تقريبا الجيرياتريكس، في الهشاشة. وعندي كمان adjuvants، حاجات مساعدة، أدوية مساعدة للأنالجيسيك عشان أماكسمايز البين كنترول. نبدأ بالنون اوبيويد أنالجيسيك اللي هما الإنسيد. طبعا عارفين الميكانيزم اوف اكشن بتاعه ان هو بيقلل الاكتيفيتي بتاعت البروستاجلاندين. الانسيد has a ceiling effect to the analgesia. يعني ايه؟ يعني مش كل ما بعلي الجرعة كل ما الانالجيزيا بتزيد، لا، ليا حد اقصى. بعد كل ما زادت الجرعة مش الانالجيزيا بتاعتي مش هتزيد. ايه هي الادفيرس ايفنتس بتاعت الانسيد المعروفة؟ inhibition of renal prostaglandins، بيأثر لي على GFR. الناس اللي عندهم hematologic disorders اللي معروف ان هو بيعمل سيولة، بيعمل لي platelet inhibition. NSAIDs will must keep the patient with lymphopenia who is potentially febrile، اللي هو يعني خاطر الحرارة. لو patient عنده febrile lymphopenia هيمسك الفيبر عنده. Remember, NSAIDs are generally used in addition to, not instead of opioids. يعني أنا مش بريبليس مش ما ينفعش أبقى ريبليس بدل الأوبيويد أدي NSAID بس، يعني في الغالب بنستخدمه in combination in addition. NSAIDs are often used for patients with cancer and metastatic bone pain. اللي هو في الصيدليات اللي بيشوفوا اللي عندهم مشاكل في العظم عامة بياخدوا NSAID. فكمان مريض الكانسر اللي عنده ميتاستاتيك بون بين في الغالب لازم ياخد NSAID. طيب ايه الكومبينيشن اللي عندي ما بين النون اوبيويد والاوبيويد؟ عندي ممكن اضيف اسبرين او يعني فيجنز الكومبينيشنز تكون الاسبرين او سيتامينوفين او ايبوبروفين بلس كودايين او هيدروكودون او اوكسيكودون. ممكن اعمل كومبينيشن ما بين واحد من الثلاثه دول مع واحد من الثلاثه دول. معلومه بقى مهمه بالتريكس في الكيسز، يقول be aware of the risk of acetaminophen overdose with these products. يعني ايه بقى؟ يعني احنا ما نقدرش نقرا الكلام ده كله. يعني لو عندي كومبينيشن فيها اوكسيكودون ومع اسيتامينوفين وانا احتجت ان انا اعلي جرعه الاوكسيكودون، اخد بالي ان هو كومبينيشن على بعضه، وان انا اللي هي الماكسيمم ديلي الاود دوز للاسيتامينوفين هي 3 جرام، فانا اخد بالي ان انا لو عليت الاوكسيكودون الاسيتامينوفين هيزيد معاه، باخد بالي ان هو ما يزيدش عن 3 جرام. تمام. وهنشوف دلوقتي انا شايف كيس هيحصل ايه. طيب الكيس بتاعنا اللي هو الاوبيويد انالجيسيك. بيقول لي ان هو مش زي الانسيد ليه سيلينج افكت، لا الاوبيويد بقى جميل ولطيف، ان انا كل ما بعلى بالدوز كل ما الانالجيزيا بتزيد. تمام. الاوبيويد انالجيسيك بيخش تحت بروجرام اسمه ريمس، نعرفه بالتفصيل في النون ثيرابيوتكس، بس هو برنامج بيعمل ايه؟ بيتأكد ان الدراج لما دي البنفيت هيأوتوي الريسك. لازم اتأكد ان البنفيت اعلى من الريسك بتاعي عشان خاطر ادي الاوبيويد ده، عشان خاطر ادي الدراج ده. وهنشوف بالتفصيل يعني ايه ريمس في النون ثيرابيوتكس. بيقول لي ان البرنامج ده الريمس فيه فقط اللونج اكتيف اوبيويد، لكن الشورت اكتيف اوبيويد not included in this program. طيب ايه هم بقى الادفيرس افكتس بتاعت الاوبيويد انالجيسكس؟ هنتكلم فيها شويه. اول حاجه sedation، بيقول لي tolerance usually develops within several days، يعني مش side effect دائم، لا كام يوم وهلاقي sedation ده مبقاش يحصل. لكن بيقول لي ايه remember that more sedation may be expected in a patient who has been unable to sleep because of uncontrolled pain. بيقول لي ان انا اتوقع ان ممكن لما ادي اوبيويد لبيشنت بقاله فتره اصلا مش بينام بسبب الالم، فالسيديشن هيكون معاه اكتر، وهبدا بقى البين يروح منه، يبدا ما يتألمش.
For patients who do not develop tolerance to sedation and have good pain control, a dosage reduction may be considered. بيقول لي لو العيان لسه بيحصل له sedation من الأوبيويد وعنده good pain control، يعني الجرعة بتاعتي مسيطرة كويس قوي على البين كنترول بتاعي، خلاص أنا كده ممكن هنا أقلل الجرعة شوية عشان خاطر أتكلم موضوع sedation ده لو هو مضايقني. تمام؟ يقول لي if dosage reduction compromises pain control, adding a stimulant may be considered. يعني لو أنا تقليلي للجرعة ده هيقلل لي البين كنترول، لا خلاص أنا هديله الجرعة بتاعتي اللي عاملة له sedation عادي، ولو sedation مضايقه أديله stimulant زي الديكستروفيتامين والميثايل فينيليت. ايه كمان غير السيديشن بيحصل من الاوبيويدز النيرفس سيستم، بيحصل ديسفوريا، هالوسينيشنز، يعني حاجات معروفة. ايه تاني ادرس افكت؟ الكونستيبيشن بيقول لي بقى للاسف ان التوليرنس does not develop to this effect، يعني مش كام يوم وخلاص مش هيجيله امساك تاني، لا ده سايد افكت بيفضل معايا. بسبب ايه؟ بسبب decreased intestinal peristalsis caused by decreased intestinal tone. فهنا هضطر ان انا استخدم ستول سوفيوم مع ستيمولانت لاجيتيف عشان خاطر اتغلب على الكونستيبيشن. كمان بيحصل بسبب الاوبيويد. الاوبيويد نفسه ممكن يسبب نوزيا اند فوميتنج، لكن الحمد لله برضه بيحصل توليرنس للسايد افكت ده. ممكن استخدم طيب معاها ايه؟ ممكن استخدم انتي ميوكايد ايجنتس زي الميثازين والدايمين هيدرونيت. لكن بيقول لي these agents should be used with caution because combination use with opioids may increase sedation، لأن الحاجات دي احنا عارفين هما anti histaminics ممكن يسببوا لي sedation. لو أنا السيديشن بتاع الأوبيويد أصلا مضايقني، لو يعني السيديشن بتاع الأوبيويد هنا مضايقني. Nausea and vomiting may also occur because of stimulation of chemoreceptor trigger zone. The drugs that block the dopamine receptor زي الكيموثيرابيز provide relief of the component and nausea and vomiting. يبقى أنا ممكن أستخدم ميثازين أو دايمين هيدرونيت إلا لو السيديشن مضايقني، وممكن أستخدم كيموثيرابيز اللي احنا لسه مستخدمينها في الكيموثيرابي reduce nausea and vomiting. طيب أول دراج معايا في الأوبيويدز البين مانجمنت هو المورفين، هو البيج دوز بتاعي. non is clinically superior to morphine. متوفر عندي في دوزج فورمز كتير، oral وسبلينجوال وانترافينوس، يعني يعتبر كل الدوزج فورمز. في long duration of action من 8 ل 12 ساعة، وبعد البريبريشنز تبقى 24 ساعة. المورفين الدكتور بتاعي هو least expensive but it should be used with caution in patients with renal dysfunction. مشكلة المورفين هو renal dysfunction، لكن هو أحسن حاجة في الأوبيويد، أو يعني هو البيج بوس بتاع الأوبيويد. أوكسيكودون موجود في الأورال فورميوليشن أونلي. ما ينفعش إن أنا أحطه في نفس الفورميوليشن نفس الكومبينيشن. ممكن أستخدمه يعني ممكن أستخدمه كريجيمين، لكن في نفس الفورميوليشن ما ينفعش. ما ينفعش نفس الفورميوليشن يبقى فيها أوكسيكودون مع دواء تاني. تمام؟ أو هو available لوحده، available as a single drug. تمام؟ الميزة بقى إن هو alternative للمورفين في الرينال ديسفانكشن، يبقى ده نسبه عن المورفين. تمام؟ يبقى احنا محتاجين أوكسيكودون أحسن من المورفين في الرينال ديسفانكشن. الفنتانيل موجود كإنترافينوس سيميوليشن كسبلينجوال انترنيزل وهكذا، لكن هو ميزته إن هو ليه شروط أنثى، فنستخدمه في إيه سريع، فنستخدمه في البريك كامبين. من ضمن الفورميوليشن بتاعته ترانسديرمال باتش. طبعا عشان هي باتش هي ليها لونج هاف لايف، عشان كده زي ما قلنا من اللونج اكتيف اوبيويدز او يعني ليهم لونج هاف لايف ما يفضلش ان هم يستخدموه في الاوبيويد نايف بيشنتس. يقول لي بقى كهيفت بيشنتس fentanyl initially forms adipose in subcutaneous tissue and transdermal
transdermal patch تعمل ديكور زي مخزن كده في subcutaneous tissue. And patients with little or no fat do not achieve pain. مين هم كافة patients دول؟ دول الناس اللي عندهم السبكوتينيوس فات قليل قوي. لما اديهم transdermal patch مش هتلاقي حاجة تعمل فيها ديكور، فالبين ريليف مش هيلحق. Slow onset and long elimination after patch application and removal respectively. يعني زي ما لسه قايلين. Bioavailability is greater with buccal tablets than with transmucosal preparation. يعني معلومة بيقول إن الفورم بتاع الباكل tablets تحت الخد البايوavailability بتاعتها أسرع من الترانسميكوزال preparation. طيب معايا كمان الهيدرومورفون موجود كإنترافينوس وكأورال formulation short to act و long acting alternative to morphine with higher potency. الهيدرومورفون شبه المورفين و alternatively with higher potency، يعني لما تجيب بجرعة متساوية هيكون البوتنسي بتاعته أعلى. يعني لما تجيب بكمية قليلة يبقى دي هاي بوتنسي يعني المورفين. لكن كمان مستو إن هو alternative option in patients with renal dysfunction زي إيه اللي كنا قايلينه من شوية alternative للمورفين for renal dysfunction. نرجع نبص عليه. أوكي معايا كمان أوكسيمورفون مورفين seen as immediate and extended release tablet used for moderate to severe pain. ما علينا. Should not be implemented in patients who are not currently on an opioid regimen. يعني هو هو extended release أو هو long acting opioid فما يفضلش للopioid naive patients أو اللي مش already على opioid regimen. يقول لي the FDA has requested that the extended release formulation of oxymorphine be removed from the market because of risks related to abuse. إنه نعرف إن الأوكسيمورفين ممكن يسبب abuse. معايا كمان ميثادون نحفظ إن هو ميثادون مينتنس ممكن يسألني عليها في كيس إنه يبقى محتاج حاجة للمينتنس. من الحاجات اللي هحطها في دماغي هو الميثادون used in maintenance treatment for opioid dependent patients. مينفعش طبعا أبدأ بيه هو المينتنس لأن هو long acting and as an effective analgesic in patients taking opioids long term for moderate to severe pain. هو ليه complex pharmacokinetics. الحفلة بتاعته بتوصل ل 59 ساعة، عشان كده مش بيبقى سهل إن أنا أعمله دوزنج. مش ببقى عارفة أظبط هو إمتى هيخرج من الجسم وكده. يعني complex pharmacokinetics مهم إني أعرف إن هو بيسبب QT prolongation and receptive part. مهم إني أعرف إن هو effective إنه pain. واحنا من أكتر حاجات نعرفهم عن الميثادون إن هو بيسبب maintenance فما ينفعش أبدأ بيه، إن هو بيسبب لي QT prolongation، إن هو ممكن أستخدمه في neuropathic pain. You start slow and titrate slowly, only escalating after 3-5 days. يعني ببدأ أزود الجرعة بعد من 3-5 أيام. طيب احنا كده خلصنا الأوبيويدز، خلصنا الإنتاج. عندي في البين مانجمنت البيسفوسفونيتس. بيستخدموا ايه البيسفوسفونيتس؟ مش لأي بين، لكيسز معينة، لأنواع معينة من الكانسر. زي ايه؟ زي البريست كانسر لما يكون في بون ميتاستاسيس أو مالتيبل مايلوما. بحاجة برضو في العظم في البون مارو. أو الwoman with abnormal bone scan abnormal computed tomographic scan or magnetic resonance imaging showing bone destruction but a normal radiograph. لما يكون عندي pathologic fracture، مش أي fracture لا pathologic في الميكروب، أو يعني بسبب مرض need for radiation therapy to bone surgery to bone
spinal cord professional يكون الباثولوجي fracture ده محتاج radiation therapy أو محتاج surgery أو أو في spinal cord professional. بيقول لي bisphosphonates may be used in combination with other pain therapies in patients with pain caused by osteolytic disease. لما يكون في مرض عندي في العظم السيلز بتاعت العظم، لما يكون السيلز بتاعت العظم بتتكسر الاوستيوتيك ديزيز بستخدم بيسفوسفونات مع انرجيست تاني، ممكن انسان ممكن اوبيويد. patients with schizophrenia يعني البون density بتاعهم قليل but no radiologic evidence of bone metastasis، إن كمان ممكن استخدم بيسفوسفونات. هيجيلي في الكيس مثلا لما الاقي حاجه ليها علاقه بالعظم، يعني باختصار حاجه ليها علاقه بالعظم، وطبعا مهم ان احنا نعرف الكيسز بالظبط الحالات بالظبط، لكن في الكيس في الغالب لما بيجي لي حاجه ليها علاقه بالعظم بختار البيسفوسفونات. معايا كمان الادرس افكت بتاعت البيسفوسفونات مهمه جدا. مهم نعرف ان هو بيعمل هايبومagnesemia وهايبوكالسيميا وهايبوكاليميا، لكن الاهم نعرف ان هو بيعمل نيفروتوكسيستي، لازم اعمل مونيتورنج للسيرم كميات قبل كل جرعه. مهم ان البيشنت اللي ماشي على بيسفوسفونات يبقى بياخد كالسيوم 500 مللي جرام كالسيوم مع 400 وحده فيتامين دي عشان امنع الهايبوكالسيميا اللي هو بيسببها. اهم سايد افكت لازم نعرفه عن البيسفوسفونات هو حاجه اسمها اوستيوميتروزيس اوف ذا جو. هحاول اجيب لكم صوره من على جوجل، لكن بصراحه الصور كلها صعبه يعني، اللي حابب يخش يتفرج. ده بيحصل ازاي؟ usually follows a dental procedure or dental disorder and the long half-life of bisphosphonates in bone make this adverse effect difficult to prevent or manage. لما يكون patient هيعمل dental procedure أو عنده مشكلة في السنان وماشي على بيسفوسفونات أو بياخد بيسفوسفونات ممكن يحصل له نكروزيس شديد في الجو. عشان كده محتاج ان انا اعمل patient education للدنتست نفسه. لو هو هيحتاج يعمل dental procedure اخليه يعمله قبل ما يبدا البيسفوسفونات. عندي دواء كمان اسمه دينوزوناب، ده مونوكلونال انتيبودي بيستخدم في prevention of skeletal related events in patients with bone metastases from solid tumors، يعني شبه شويه البيسفوسفونات. الدوز بتاعته 120 مللي جرام سبكتينيوس كل 4 أسابيع. الادفيس ايفنتس هناخدها برضو في الهشاشة في الجيرياتريكس، مش فاكرة هشاشة يعني مش فاكرة الأوستيوبروزيس في الجيرياتريكس. هو بيسبب من الادفيس بتاعته إن هو بيعمل يورين تراكت وديسبايرت وفاكتيشن يتسير عليها، بيعمل كاتراكتس كونستيبيشن راشز هايبوكالسيميا جوينت بين. تمام. الانفكشن برضه هايبوكالسيميا زي البيسفوسفونات، مهم برضه ان البيشنت يبقى ماشي على كالسيوم وفيتامين دي. اوكي. الميزه بتاعت الدينوزوناب عن البيسفوسفونات ان هو مش محتاج هيباتيك ولا رينال ديسفانكشن دوز ادجست، لكن البيسفوسفونات محتاج ان انا اعمل ريجولار مونيتورنج للسيرم كتيات، وبيحتاج ان انا اعمل دوز ادجست في الرينال ديسفانكشن. تمام. ده الميزه بتاعته عن البيسفوسفونات. انا كده خلصت الانالجيسكس. كان عندي شويه ادويه بتبوتنشيت او يعني بتماكسمايز البين كنترول في بعض الحالات. زي ايه؟ يعني كمساعد للانالجيسك. زي ايه؟ الانتي ديبريسنت والانتي كونفولسنت بيستخدموا في النيوروباثيك بين، والسترويد دي مهم، سترويد امتحان. طيب الترانسديرمال ليدوكاين بيستخدم في اللوكالايز نيوروباثيك بين، الحاجه اللوكالايز نيوروباثيك بين ان يكون لوكالايز. الكورتيكوستيرويد يعني في النيرف كومبريشن أو انفلاميشن زي الليمفيديما أو بون بين أو elevated intracranial pressure. المهمة دي elevated intracranial pressure اللي في الكيس بختار كورتيكوستيرويد. البنزودايازيبينز زي دايزابام ولورازيبام بيستخدموا في المصل سباز، دي مهمة. الباكلوفان بيستخدم في الانتراكتبل
مصر سباز، بس مصر سباز ممكن تكون مستعصية، استخدم باكلوفين. سترونشيوم 89 ده radionuclide for treatment of bone pain caused by osteoblastic lesions. مرض في العظم بيبقى فيه lesions في الاوستيوبلاست، محتاج single dose to to provide relief for several weeks or even months، لكن هو myelosuppressive. تمام، يبقى لما الاقي كلمة osteoblastic lesions بختار على طول strontium 89. طبعا NSAIDs مع البون ميتاستس وايه ذكرناها من شوية. طيب معايا كيس بيقول لي a 75-year-old man has metastatic prostate cancer. The main signs of metastatic disease are regional lymph node and bone. ما علينا. He has aching pain with occasional shooting pains. The latter are thought to be the result of nerve compression by enlarged lymph nodes. ما علينا. He has been taking oxycodone. بياخد oxycodone مع acetaminophen بالجرعة الفلانية كل 4 ساعات. بياخد ibuprofen كل 8 ساعات. يقول لي his current pain rating is 8 to 10. ده كده severe pain. انت بالعشرة. and he states that his pain cannot be controlled. احنا المفروض اول حاجه نعملها ايه؟ ان انا بعلي الجرعه بتاعتي قبل ما بغير. بيقول لي which is the best recommendation to manage this pain at this time. نقرا كده. اول حاجه increase oxycodone acetaminophen to 7.5 per 325 acetaminophen 2 tablets every 4 hours. ولا increase الاوكسيكودون acetaminophen ل 10 اوكسيكودون و 325 acetaminophen 2 tablets برضه كل 4 hours. ولا discontinue الاوكسيكودون والacetaminophen و discontinue ibuprofen و add morphine sustained relief every 12 hours. ولا discontinue oxycodone acetaminophen and add morphine sustained relief every 12 hours. يعني نفكر كده نشوف جزء تاني من الكيس على ما نفكر على ما نحسب الجرعة بتاعة أول اختيارين. بس الأول النص التاني من السؤال which is the most appropriate adjuvant medication for this patient's pain. هو قايل لي إن هو بس كده كده نرجع تاني نرجع تاني. ايوه يا دكتوره، احنا هنا قلنا معلش انا اتلخبطت سنه. هنا بيقول لي البين بتاعه من 8 ل 10، هو ده كده سيفير بين. احنا قلنا في السيفير بين بنعمل اد ولا ريبليس؟ هنا بنعمل ريبليس من الريجمن اللي عندي.
فبيقول لي discontinue اوكسيكودون، فالاختيار بتاعي بيكون discontinue اوكسيكودون واسيتامينوفين and add morphine sustained release every 12 hours. تمام. لأن هو سرير فبعمل سرير بضيف مورفين. يلا بضيف مورفين add morphine sustained release every 12 hours. تمام. طيب هو هنا بيقول لي إن هو إيه، نشوف سؤال تاني. which is the most appropriate adjuvant medication for this patient's pain؟ هل هو نافوكسين ولا single agent اللي هو acetaminophen ولا جابابنتين ولا دابروفين؟ نرجع للكيس. هو بيقول لي إن هو عنده aching pain with occasional shooting pain. ده معناها إن هو neuropathic pain. neuropathic pain بيوصل بالأعصاب، بيحدث في أماكن تانية، بيسمع في أماكن تانية. نقول neuropathic pain بيستخدم له antidepressants أو anticonvulsants زي الجابا بنتين. تمام. تمام. طيب يا دكاترة، احنا كده نكون وصلنا لنهاية بارت 1 من الشابتر بتاعنا. يا رب أكون أفدتكم ولو بجزء صغير. أنا تحت أمركم إن شاء الله على البوست بتاع الشابتر أو على الإنبوكس في أي سؤال. أشوفكم إن شاء الله في بارت 2 بالتوفيق. السلام عليكم.